أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. يا حبيب الله يا صفي الله، يا حبيب الله يا صفي الله، يا كليم الله، يا حسيب يا شكور، خاتم الأنبياء، يا مأمون يا قوي يا أول، محمد أحمد حامد محمود. يا محمد يا أحمد، يا حميد يا محمود، يا قاسم يا عاقب، يا فاتح يا شاهد، يا حاشر يا رشيد، يا مشهود يا بشير، يا نذير يا داع، يا شاف يا هاد، يا مهد يا ماح، يا منج يا ناح، يا رسول يا نبي يا أمي يا تهامي، يا حاشمي يا أبطاحي يا عزيز، يا حريص عليكم رؤوف رحيم، يا طه يا مجتبى، يا طاسين يا مرتضى، يا حميم يا مصطفى، يا ياسين يا أولى، يا مزمل يا ولي يا مدثر، يا متين يا مصدق، يا طيب يا ناصر، يا منصور يا مصباح يا آمر، يا قريشي يا مدري، يا حافظ يا كامل، يا صادق يا أمين، يا عبد الله يا كليم الله، يا عبد الله يا كليم الله، يا حبيب الله يا نجي الله، يا صفي الله يا خاتم الأنبياء، يا حسيب يا مجيب، يا شكور يا مقتصد، يا رسول الرحمة، يا قوي يا حفي يا مأمون، يا معلوم يا حق يا مبين، يا مطيع رسول الرحمة، يا مطيع يا أول يا آخر
يا ظاهر يا باطن يا نبي الرحمة يا يتيم يا كريم يا حكيم يا خاتم الرسل يا سيد يا سراج يا منير يا محرم يا مكرم يا مبشر يا مذكر يا مطهر يا قريب يا خليل يا مدعو يا جواد يا خاتم يا عادل يا شهير يا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والكلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم
صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم.